السلام البنات، دائما فيديو جديد ودائما مع الجديد. هذه طقوس ديال واحد العقيقة غنشاركها معاكم. هذه طقوس ديال الحسانة. كما جرت العادة دائما كنديروا ال goûter وكنديروا الحنة وكنحسنوا المولود. اليوم السابع كندبحوا ليه. كما كتشوفوا الماكينة ديال الحسانة والحنة والسواك، هذيك هي تقاليدنا وهذيك هي طقوسنا. كما كتشوفوا السفوف و les bonbons للدراري الصغار. اللهم اجعلها زيادة في الإسلام. لميس البنيته سميتها لميس. نتمنى من الله سبحانه وتعالى هو تكون بارة بالوالدين ديالها. هذه طقوسنا وهذه عاداتنا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. وراه سبق لي شاركت معكم الرفيسه ديال العقيقة ديالها، ومازال غنشارك معكم لقطات اخرى. السلام عليكم.